إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أرسله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فيا أيتها الأخوات الكريمات، أسأل الله تعالى أن يفقهني وإياكم في الدين الذي بعث الله به نبيه صلى الله عليه وسلم على الوجه الذي يحبه ربنا ويرضى. هذا الدين الذي أعلن الله في القرآن الكريم بأنه قد أكمله وأتمه على هذه الأمة الكريمة المرحومة، وذلك عندما أنزل في حجة الوداع عشية يوم عرفة، ورسول الله صلى الله عليه وسلم واقف بها، أنزل عليه قوله عز من قائل: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فابتداء الدين وانتهاؤه إنما هو أمر تولاه الله عز وجل، فليس لأحد أن يبتدئ دينا أو أن ينتهي بدين إلا لله عز وجل. وقد جاء هذا الدين على لسان صفوة الخلق وإمام المرسلين وخاتم النبيين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، فهو الذي أتم الله على لسانه هذا الدين بالقرآن وبالوحي المماثل للقرآن وهو السنة، وذلك لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألا وإني أوتيت القرآن ومثله معه. ألا إني قد أوتيت القرآن، أي أن الله أيدني بهذا القرآن فبين الدين وحقائقه وأركانه وشرائعه وقضاياه، وأوتيت مثل القرآن وهي السنة. ومن هنا كان أحد أئمة العلم من التابعين وهو حسان بن عطية يقول: كان جبريل ينزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم بالسنة كما ينزل عليه بالقرآن. والدليل على أن سنة النبي صلى الله عليه وسلم هي وحي كما أوحى الله القرآن إلى نبيه، إلا أن الفرق بينهما كما تعلمون أن القرآن
وحي بالألفاظ والمعاني، والسنة وحي بالمعاني. ويعبر النبي صلى الله عليه وسلم عنها بألفاظه الجامعة التي كانت دليلا على فصاحته، ودليلا على أن الله خصه بجوامع الكلم، كما قال صلى الله عليه وسلم: ألا إني أوتيت جوامع الكلم واختصر لي الكلام اختصارا. حتى كلامه صلى الله عليه وسلم الذي كان يعبر به عن هذا الوحي، وحي السنة، كان مسددا به صلى الله عليه وسلم، أي أن الله تعالى كان يرعى نبيه في التعبير عن هذا الوحي أيضا، لأنه هو الذي يقول: إني أوتيت جوامع الكلم. من الذي آتاه جوامع الكلم؟ الله عز وجل. واختصر لي الكلام اختصارا. فكان النبي صلى الله عليه وسلم يلقى في روعه معاني الشريعة وبيان القرآن، ثم يعبر عنه بألفاظ انتقيت له انتقاء، وقد روعي في هذا الانتقاء أن تكون على عين الله سبحانه وتعالى. والدليل على أن السنة هي وحي الله عز وجل أن الله تعالى أنزل في قرآنه على نبيه صلى الله عليه وسلم قوله: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. وباتفاق المسلمين قاطبة وبسياق الآيات وسباقها أن الذكر المراد في هذه الآية هو القرآن، كما قال الله تعالى: وإنه لذكر لك ولقومك. ثم قال: لتبين للناس ما نزل إليهم. فأثبت الله في هذه الآية أمرين: ذكرا وبيانا للذكر. وقد أوكل مهمة بيان الذكر لمن أنزل عليه الذكر صلوات الله وسلامه عليه. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. فالذكر يحتاج إلى بيان من أنزل عليه الذكر. فإذا الذكر إذا كان يحتاج إلى بيان، وقد وضع الله نبيه مبينا لهذا الذكر، دل ذلك على أن البيان الذي كان ينطق من فمه الشريف صلوات الله وسلامه عليه كان أيضا مؤيدا فيه من الله تعالى. ولا يمكن أن يكون بيان الذكر إلا بتأييد من الله، وهذا ما دلت عليه آيات أخرى: ومن يطع الرسول فقد أطاع الله. وتأملوا هذه الآيات التي جعل الله طاعة رسوله طاعة له، تجدون بأن دلالتها واضحة صريحة على أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا ينطق عن الهوى ولا يفعل فعلا إلا وهو مؤيد به. ولكن قد يقول قائل: نجد بعض أفعال النبي صلى الله عليه وسلم قد عوتب فيها أو بين فيه أخطاؤه فيها، ونقول نعم، ولكن يجب أن نلحظ أمرا مهما، وهو أن النبي صلى الله عليه وسلم عندما عوتب على بعض الأمور وبين فيه بعض الأمور، بين له خطأ بعض الأمور،
كان ذلك دليلا على أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يخطئ إلا في هذه الأمور فحسب. فليس لنا عندما يأتي حديث تأبير النخل مثلا لأن النبي صلى الله عليه وسلم مر على قوم يؤبرون النخل أي يلقحون الشجرة، فقال هل لا تركتموه؟ فتركوه فخرج شيطا أي لا يصلح لشيء. فقالوا يا رسول الله أنت قلت لنا هل لا تركتموه فتركنا، قال أنتم أعلم بأمور دنياكم. قد يستدل بعض الناس على أن النبي صلى الله عليه وسلم يخطئ بهذا الحديث ويعممون هذا الحكم على كل قضية من القضايا حتى يصلون بهذا التعميم إلى القرآن، فيقولون إذا كان أخطأ في حديث التأبير فيمكن أن يكون قد أخطأ في أمور كثيرة، وثم سلسلة من التنازلات إلى أن يصل ويكون قد أخطأ في نزول القرآن. نقول كلا ثم كلا، فإن الله سبحانه وتعالى لو كان يريد أن يبين لهذه الأمة بأن النبي صلى الله عليه وسلم قد أخطأ في كذا وكذا لبين، كما بين له في قصة أسرى بدر. فالنبي صلى الله عليه وسلم لم يجمجم وبين آيات الله بأنه هوي ما قال أبو بكر ولم يهوى ما قال عمر، ونزل القرآن في عتابه. نزول القرآن في عتاب النبي صلى الله عليه وسلم دليل على أن النبي صلى الله عليه وسلم في غير هذه القصص التي ذكرت لم يخطئ، ولو أخطأ لبين له الصواب كما بين في غيرها. ولهذا لا يجوز لنا أن نخرج عن هذا المنطق الذي يحكمه الواقع وتحكمه التجارب. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى. تقول السيدة عائشة لو كان محمد صلى الله عليه وسلم كتم من أمر الله شيئا لكتم هذه الآية عندما أراد الله أن يبطل عادة التبني في الجاهلية وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشى. لو كان النبي صلى الله عليه وسلم قد أخطأ في غير ما ذكر لنا في القرآن والحديث لبين الله لنا ذلك، بمعنى أن الله لا يترك نبيه أن يخطئ خطأ ولا ينزل قرآن أو وحي في السنة يبين هذا الخطأ بحال، لا بد إلا وأن يبين هذا الخطأ. ولكن قد يقول قائل لماذا أليس هو نبي ومعصوم؟ نقول نعم، الله سبحانه وتعالى يريد أن يظهر بشرية النبي صلى الله عليه وآله وسلم، يريد أن يظهر عنايته به بأنه إن أخطأ فهو مسدد، ويريد كذلك أن يثبت بأن هذا بشر وما محمد إلا رسول قل إنما أنا بشر مثلكم. فيريد أن يظهر بشريته لهذه الناس. أما الذي لا يصدر عنه خطأ أبدا فهو الله عز وجل، وأما الأنبياء فقد تقع منهم الهنات، ولكن ليست هذه الهنات كهناتنا وهذه الذنوب كذنوبنا، حاشا لله، فقد عصمهم الله من سفاسف الأخلاق. والأنبياء لا يكذبون لا يغتابون ليس لهم خائنة الأعين لا يسرقون لا يظلمون، ولكنها ذنوب كما ذكر الله لنا في القرآن. لا نتعدى، لا نقول أن الأنبياء يذنبون بمعنى أنهم يأتون ما يأتي هذه الأمة من السفاسف والدنايا. من اعتقد ذلك فهو غالط على الأنبياء وعلى المرسلين عليهم الصلاة والسلام، بمعنى أنهم يخطئون فيما بين الله لهم أنهم أخطأوا. عبس وتولى أخطأ في هذا، لكن أنت لو أخذت هذه القصة عبس وتولى بميزاننا البشري المتعارف لما وجدناها خطأ،
ولولا أن الله بين بأنها خطأ لما عرفنا بأنها خطأ. أنا أقول لو كنت أنا منصرفا إلى دعوة قوم فيهم العلية والجلة، وأنا أطمع بأنه إن أجابني إلى هذه الدعوة العلية والجلة من القوم لاستجاب لي الناس العامة، فبينما أنا منصرف في دعوتي لهؤلاء القوم الذين أرجو بإسلامهم أن يسلم أهل مكة، جاءني رجل أعمى فقطع علي الحديث وقال لي اعرض علي ما تعرض على هؤلاء، فعبست في وجهه لله، لم أعبس في وجهه ازدراء به. لكن مقامات الأنبياء أيتها الأخوات ليست مقامات كمقاماتنا. سيدنا إبراهيم الخليل عليه الصلاة والسلام عندما يأتيه الناس يوم القيامة فيقولون له اشفع لنا عند ربك ليريحنا من العرض يوم القيامة، قال فيقول لست هنالك، ويذكر كذباته. يقول النبي صلى الله عليه وسلم وكلهن في ذات الله. لما قال لقومه إني سقيم، هذه كذبة، ما أراد أن يجر نفعا لنفسه أو يدفع عنها مضرة، وإنما أراد أن لا يشاركهم في عبادة الأوثان. عندما قال ورأى القمر بازغا قال هذا ربي، وقال بل فعله كبيرهم، ولما قال لملك فرعون هذه أختي ليدفع عنها ضرر هذا، كلها كذبات في الله. نحن لو كذبناها لكنا مأجورين. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم أخبرنا بأن الذي يصلح بين الناس فيكذب هذا يؤجر على كذبه، لأنه يصلح بين الناس. كذلك الأنبياء لهم من المقام عند الله ما يعتبر أخطاءهم التي نحن لو كانت إلينا لما اعتبرت أخطاء، لكن لعلو مقامهم جعل الله لهم هذه الأخطاء أخطاء. أعود فأقول بعد هذا الاستطراد خشية أن يظن ظان بأننا ننتقص الأنبياء، فنحن نعتقد أن أفضل الناس هم الأنبياء، وأفضل الأنبياء أولو العزم من الرسل، نوح فإبراهيم فموسى فعيسى فمحمد، وصفوة أولو العزم هو نبي الرحمة صلوات الله وسلامه عليه، الذي أرسله الله رحمة للعالمين وختم به النبوات والرسالات وجعله سيد ولد آدم يوم القيامة. فإذا كان النبي صلى الله عليه وسلم قد أمر ببيان الذكر فعلينا أن نتمسك بالذكر وبيانه، ومن تمسك بالذكر من غير أن يعود إلى بيان الذكر فقد ضل، لأن كثيرا من معاني القرآن أراد الله أن تبين على لسان هذا النبي، وكثيرا من أحكام القرآن أراد أن تبين بأفعال النبي صلى الله عليه وسلم وبهدي النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فلا بد لنا من أن نعود إلى كتاب الله وإلى سنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. والعودة إلى الكتاب والسنة هما منهج قرون هذه الأمة الخيرة، هذا هو منهج الصحابة رضوان الله عليهم، كانوا لا يعرفون إلا كتاب الله وسنة نبيه، وهذا هو منهج التابعين الذين ساروا بسير الصحابة، ومنهج أتباع التابعين، ونحن نسير بسيرهم، ولا نهوض للأمة إلا بهذا المنهج، منهج اتباع الكتاب والسنة. وذلك لأننا نعلم بأن الله سبحانه وتعالى قد تكفل بأن من أخذ بهذا المنهج، منهج النبوات والرسالات السماوية،
فإنه لا يضل ولا يشقى. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. والذكر هو القرآن، من يعرض عنه ويعرض عن بيانه فإن له معيشة ضنكا. ولعلمنا بأن النبي صلى الله عليه وسلم لا يمكن أن يخبئ عن هذه الأمة شعبة من شعب الخير، لا يمكن. هناك بعض الناس قد يتراءى لهم لو فعلنا كذا لعل النبي صلى الله عليه وسلم فاته أن يشرع هذا للأمة، أو أن فلانا من العلماء لا بأس أن نأخذ بقوله ولو لم يرد في كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم دليلا على استحباب هذا الأمر. نقول لا، لو فتحنا هذا الباب أيتها الأخوات لأصبح ديننا ركاما هائلا من البدع، ولا ما أراد الله ولا ما أرسل الله لنا الأنبياء والمرسلين. هناك حديث أرجو أن تلقوا أسماعكم إليه، فقد أخرجه الإمام مسلم في صحيحه عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وكانوا في بعض الأسفار يقول: إنه لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وأن ينذرهم شر ما يعلمه لهم. قفوا عند هذا الحديث وتأملوه حق التأمل. حق على الأنبياء أن يدلوا أمتهم على خير ما يعلمونه لهم، أي لا يجوز أن يكتم النبي أمته خيرا يعلمه لهم. ونحن نؤمن إيمانا جازما بما أوحى الله إلينا في هذا الكتاب عن الرسول، بأن النبي صلى الله عليه وسلم قد علم الخير كله، الخير في ديننا وفي دنيانا، وحاشاه أن يكون قد كتب أمته شيئا من هذا الخير. ومن اعتقد بأن النبي صلى الله عليه وسلم علم شيئا من الخير ثم كتمه عن الأمة فقد زعم بأن محمدا صلى الله عليه وسلم لم يؤدي الرسالة. والنبي صلى الله عليه وسلم لما خطب خطبته في حجة الوداع قال لأصحابه: ألا هل بلغت؟ يسألهم عن التبليغ، تبليغ الدين كله، لأن حجة الوداع جاءت قبل الوفاة ب3 أشهر. قالوا: نعم. فجعل يرفع إصبعه إلى السماء وينكسها عليهم ويقول: اللهم فاشهد، اللهم فاشهد. النبي صلى الله عليه وسلم دل أمته على الخير كله بحذافيره، ولكن ما هو السبيل إلى معرفة هذا الخير؟ السبيل إلى معرفة هذا الخير أن يكب المرء على مثل هذه المجالس، مجالس يتعلم فيها الذكر ويتعلم فيها بيان الذكر، منهج النبي صلى الله عليه وسلم. لماذا كتبت هذه الأحاديث؟ لا يوجد أمة من الأمم عنيت بحفظ كلام أنبيائها وهديهم وسيرهم كما عنيت به أمة الإسلام. لماذا؟ من أجل أن نتبرك بهذه الكتب ونضعها في الرفوف ونقرأها قراءة درج لا نفقه لها معنى. أما الكتب الأخرى فنقرأها ونتفقه فيها ونحاقق ونستدل لها. وكتب رسول الله صلى الله عليه وسلم صحيح البخاري وصحيح مسلم وكتب السنن والمسانيد نقرأها قراءة درج لا نفقه كيف تقرأ ولا نفقه لها معنى. هكذا أنزل الله سبحانه وتعالى هذا الإسلام من أجل أن نقرأ كلام فلان وفلان ونترك كلام النبي صلى الله عليه وسلم الذي كله خير. وكذلك ما من شر في دين أو دنيا إلا وأنذرنا النبي صلى الله عليه وسلم هذا الشر. هذا ما نؤمن به، هذا ما ندين الله عليه.
نحن نؤمن بأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكتم عن هذه الأمة بابا من أبواب الخير، فماذا يحوجنا إذا كنا مؤمنين بأن النبي صلى الله عليه وسلم دلنا على الخير كله وأعطانا مفاتيح الخير كله ونهانا عن الشر كله وحذرنا من أبواب الشر كلها، فلماذا نحن نصدف عن هذا الخير؟ لماذا نزهد في قراءة كتب الحديث وقراءة كتب التفسير وما إلى ذلك؟ ولهذا فإني أرى أن المسلم الذي يريد الله به الخير هو الذي يكب على فهم كتاب ربه وعلى فهم سنة نبيه صلى الله عليه وسلم. وقد يقول قائل أو تقول القائل منكم: نحن لا نفقه العربية. أقول: إنما العلم بالتعلم. دروسكم في هذه المجالس، تجشمكم العناء، ترككم لمغريات الحياة الدنيا وراءكم، ثم جلوسكم في مجالس أختنا العالمة التقية الفاضلة الدكتورة فرحة الهاشمي حفظه الله، ودروس أيضا زوجها العالم التقي الصالح الأخ الحبيب الدكتور محمد إدريس. في هذا الظرف، في هذه الأيام العجاف التي أحاطت بالمسلمين، هذه مجالس سوف تعود بالبركة على عقولكم وعلى أفكاركم وعلى أرواحكم وعلى كيانكم، وذلك لأنني أؤمن إيمانا جازما بأن القرآن عندما يتلى على أسماعكم في الجماعة يخرج له نور، لأنه هو كلام الله، والله تعالى سماه نورا. يخرج نور خاص من فم بعضنا البعض فيدخل في القلوب والعقول، وله من التأثير ما ليس لقراءته على انفراد. وكذلك سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ويكفينا أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبرنا بأن هذه المجالس تتنزل عليها السكينة وتغشاها الرحمة وتحفها الملائكة. فحافظوا أيتها الأخوات الكريمات على حضور هذه المجالس، واقصدوا بحضورها التفقه في الدين، لا لتكونوا علماء بل لتكونوا عبادا. ولا أعني أن تكونوا عبادا على نمط من ينقطع في الزوايا وفي التكايا وفي المساجد من أجل أن يذكر الله في اليوم 10,000 مرة، أو لا، أنا أريد أن تعطوا العبادة معناها الذي دعا إليه النبي صلى الله عليه وسلم. أنتم في مجلسكم هذا في عبادة، والواحدة منكن إذا ذهبت إلى بيتها وقامت على خدمة أولادها فهي عبادة، ولو لم تذكر الله بعشرات الآلاف. تفقهها في كتاب الله عز وجل عبادة، نصرتها لأختها في بيتها عبادة. نحن نريد أن يكون معنى العبادة شاملا لكل جوانب الحياة، لا نقصر معنى العبادة كما قصره بعض الناس على العبادات التي شرعت من ذكر وصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. نأخذ حظنا بهذه كلها، نأخذ حظنا من الذكر، نأخذ حظنا من الاستغفار، من الصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم. المسلم يجب أن يكون له حظ في كل البكاء من خشية الله، نجلس هكذا قليلا، لكن لا نجعل هذا ديدنا لنا في كل يوم وفي كل ساعة. وما كان النبي صلى الله عليه وسلم ذلك. كيف نحن نعرف هذا التوازن في العبادات؟ المسلم يجب أن يكون متوازنا في كل شيء، حتى في عباداته أن يكون متوازنا. كيف؟ بمعرفة هدي المصطفى صلى الله عليه وسلم. خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، ومن لم يصلحه هدي رسول الله فلن يصلحه هدي آخر. الهدي الذي يصلح الله به القلوب
والنفوس والعقول والأفكار، إنما هو هدي النبي صلى الله عليه وسلم. أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وأبو ذر وأبو هريرة وعبد الله بن عمر وعبد الله بن عباس، هؤلاء بماذا صلحوا؟ بماذا أصبحوا قادة العالم؟ بماذا استولى حبهم على القلوب إلى يومنا هذا؟ بماذا سجل الله رضاه عنهم في محكم القرآن فقال: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. إيش يريد المرء؟ ثوابا وجزاء أكثر من أن يسجل الله رضاه عن هذا الجيل في القرآن، يجعله قرآنا يتلى إلى يوم القيامة. لماذا رضي عنه ورضوا عنه؟ سيدنا الصديق رضي الله عنه رجل عربي قح صريح، لا يستطيع أحد أن يقول بأن أبا بكر الصديق كان لا يعرف أن يدعو، ولكن لمعرفته بالنبي صلى الله عليه وسلم، بأنه يعلم الخير كله، وبأن النبي صلى الله عليه وسلم لا يمكن أن يدل أمته إلا على خير ما يعلمه له. ماذا قال؟ قال: يا رسول الله علمني دعاء أدعو به في صلاتي. هو ما يعرف ليش؟ تعتقدون الصديق ما يعرف يدعو؟ هذا العربي ما يعرف يدعو؟ لكن هذا رجل لم يعد له هوى في نفسه أبدا، وجعل هواه كله في اتباع النبي صلى الله عليه وسلم. قال له: يا رسول الله علمني دعاء أدعو به في صلاتي. لا يعرف يقول اللهم اغفر لي وارحمني، يعرف، ولكن هو عرف قدر النبي، وعرف أن النبي صلى الله عليه وسلم إذا سئل عن هذا الأمر فسوف يختار للسائل أفضل الأدعية، وأنه إذا اختار له أفضل الأدعية فيختار لها أفضل فماذا قال؟ قال: قل اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. وهذه الكلمات التي خرجت من أطهر فم وأعذب فم وأكرم فم خلقه الله في البشر، على وجازتها وعلى وضوح معانيها ما تركت معنى من معاني الاستغفار إلا وجاءت فيه. ومن الاستغفار الثناء على الله. فرق بين أن تقول أستغفر الله وتسكت، وبين أن تقول اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا، تقر بالذنب ثم تثني على الله ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. نحن نريد أن نكون على منهج الصديق رضي الله عنه، صديق هذه الأمة الأكبر، منهج الاتباع. لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. منهج عمر رضي الله عنه، منهج عثمان، منهج علي، هؤلاء الخلفاء الراشدون الهادين المهديين الذين سلكوا بهذه الأمة ما سلكه نبيها وما أمرهم نبيهم أن يسلكوه. ولهذا سموا بالخلفاء، لأنهم كانوا خلفاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقد قرأت قبل أيام كلمة لأحد أئمة التصوف في القرن السادس، وهو السيد أحمد الرفاعي، وله طريقة مشهورة اسمها الطريقة الرفاعية. فيقول حول هذا المعنى، يقول بأن من أقام دين الله كما بعث به رسوله صلى الله عليه وسلم فهو خليفة رسول الله. وأنتم أيضا إذا أقمتم هذا الدين حتى في خاصة أنفسكم أنتم خلفاء رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأبشروا بهذا الخير العظيم الذي ادخره الله لكم دون سائر الأمم يتبعون الأهواء والشهوات ويتبعون الشياطين
وأنتم تتبعون من عصمه الله من الخطأ، وإن أخطأ سدد. فهذا هو الطريق الذي أدعو نفسي أولا وأدعوكم إليه ثانيا. الزموه، ومجالسه معروفة، وقد يسر الله لكم كما أشرت هذا المجلس المبارك الذي رأيته قبل 3 سنوات في مدينة كراتشي وفي إسلام أباد، فسرني وأثلج صدري، واليوم أزداد سرورا على سرور بما أرى من الخير الذي يسوقه الله على يد هذين الأخوين الكريمين الدكتور محمد إدريس وزوجته الفاضلة الدكتورة فرحة. أسأل الله عز وجل أن يبارك لهما في هذا العمل المبرور والسعي المشكور، وأن يجعل لهما قرة عين فيما تتمسكون به من حق. وأسأل الله عز وجل أن يزيدكم فقها أيها الأخوات، فقها في دينه، أن يزيدكم حبا لرسوله صلى الله عليه وسلم، أن يزيدكم تمسكا بهدي نبيه صلى الله عليه وسلم، أن يزيدكم فهما وتعلقا بأن الخير كله فيما دعا إليه النبي صلى الله عليه وسلم، وأن الشر كله فيما حذر منه النبي صلى الله عليه وسلم. أسأل الله أن يحفظكم وأن يرعاكم وأن يحفظ ذراريكم ومن يلوذ بكم، وأن يجعلكم أمهات يبنين مجد هذه الأمة بالذرية الصالحة الذرية المباركة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصديقون هم الذين لا يعرفون الكذب، وهم الذين يتحرون الصدق في أقوالهم وفي أفعالهم. ومن تحري الصدق أنهم يصدقون الصادقين، فالإنسان لا يكون صديقا إلا بأن يتحرى الصدق. تحري الصدق ما هو؟ يعني أن يتوخاه في كل شيء. إذا تكلم صدق، إذا قال قولا صدق، إذا سمع شيئا فلا يسمع إلا الصدق، لا يكذب. وذلك في الحديث النبوي: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، ولا يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق. التحري يجب أن يوضحها لكم في اللغة الأردية جيدا الأخ، لأن مسألة دقيقة. ويتحرى الصدق، تحري الصدق ليس فقط يعني أن يقول قولا صادقا، هو البحث عنه في مواطنه كلها. التحري هو أن تبحث عن الصدق في مواطنه، سواء في نفسك، فيما تقول، فيما تسمع، فيما تعمل. ولهذا إنما سمي صديق هذه الأمة الأكبر بالصديق، لأنه كان صادق اللهجة، كان صادق المعاملة، كان يصدق الصادقين. ولهذا لما جاءوه فقالوا له: إن صاحبك محمد صلى الله عليه وسلم يزعم بأنه قد أتى البارحة بيت المقدس ثم عرج به. قال: والله لئن قال ذلك فهو صادق، إني لا أصدقه بأبعد من ذلك، بخبر السماء يأتيني في ساعة. فالصدق إنما يأتي فمن قال صدقا. وعندما نقول قال صدقا ليس في الكلام الذي تخبر به عن نفسك، فيما تخبر به عن الله. يتحرى الصدق، فأن لا تعتقد اعتقادا إلا موافقا للصدق، أي للحقيقة الواقعة. فمن أخبر عن الله بأنه ثالث ثلاثة فهو كذاب. من أخبر عن النبي صلى الله عليه وسلم بأنه يخطئ كما نخطئ فهو كذاب. فالصديق هو الذي تكون أعماله موافقة
أقواله وأعماله وعقائده موافقة لصدقه، فإذا كان ذلك فهو صديق. شیخ صاحب کہہ رہے ہیں کہ صدیق اسے کہتے ہیں جو جھوٹ کو بالکل نہ جانتا، اور اس کی جمع ہے صدیقین، صدیق کی جمع ہے صدیقین. اور حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ صدق جو ہے، سچائی جو ہے، وہ انسان کو برائی سے بچاتی ہے، نیکی کی طرف لے جاتی ہے. اور انسان نیکیاں کرتے کرتے ایک وقت میں اللہ کے ہاں بالکل سچا شمار ہو جاتا ہے، وہ اس کو صدیق کہتے ہیں. مثلا بات کرتا ہے تو جھوٹ نہیں بولتا، سچی بات کرتا ہے. اس کی چال ہے، اس کا دیکھنا ہے، اس کا ملنا ہے لوگوں سے، اس کے معاملات ہیں، ہر معاملے میں وہ آدمی کوشش یہ کرتا ہے کہ میں کہیں جھوٹ کو نہ لاؤں. تو جب وہ اس قسم کے کام کرتا جاتا ہے تو ایک وقت ایسا آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو صدیقین میں شامل کر دیتا ہے. تو اس لیے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ جو ٹائٹل دیا گیا کہ وہ صدیق ہیں، ان میں خصوصیت یہی تھی کہ ان کا ایک ایک عمل، ان کی ایک ایک بات، ان کا ایک ایک عقیدہ، وہ سب سچائی پر مبنی تھا. انہوں نے جھوٹ کو پسند نہیں کیا، سچ کو جانا ہے اور سچ کو ہی بیان کیا ہے. میں نے اسی طرح کوئی عمل اگر اللہ کے حضرت ابوبکر صدیق نے کرنا چاہا تو وہ بھی اسی پر ہی مبنی تھا. ان کا کوئی عقیدہ تھا تو وہ بھی اسی پر ہی مبنی تھا. تو اس بنیاد پہ ان کو صدیق کہا گیا. مثلا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جب ان کو بتایا گیا، جبکہ وہ مدینہ میں نہیں تھے، مکہ میں نہیں تھے، کہیں باہر گئے ہوئے تھے، تو کسی نے جا کے ان کو بتا دیا کہ آپ کے جو دوست ہیں یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ آج رات کو میں یہاں سے مکہ سے گیا ہوں بیت المقدس، اور پھر وہاں سے مجھے ساتوں آسمانوں کی سیر کرائی ہوئی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا اگر انہوں نے کہا ہے تو بالکل سچے ہیں، اگر پیارے رسول نے کہا ہے تو بالکل وہ سچے ہیں. وہ اس لیے کہ میں یہ جانتا ہوں کہ وہ آسمانوں کی جو خبر ہے وہ بھی چند گھڑیوں میں ہمیں سنا دیتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا. تو جب وہ اتنی خبریں لے کے آتے ہیں اور ہمیں بتا دیتے ہیں اور جبریل علیہ السلام آ کر ان کو بتاتے ہیں تو ہم اس کی تصدیق کر سکتے ہیں، تو یہ اس کی کیوں نہیں کر سکتے؟ تو اس لیے صدیق اس کو کہتے ہیں جو کہ اپنے عمل میں اور اپنے عقیدے میں اور اپنی گفتگو میں کوشش یہ کرے کہ وہ سچائی کو اختیار کرے. اور کوشش بھی ایسی نہیں کہ معمولی سی کوشش ہو. تحری کا لفظ یہ بول رہے تھے، تحری کا مطلب یہ ہے کہ کوئی جگہ، کوئی وسیلہ، کوئی یعنی کوشش چھوڑی نہ جائے اس سچ کو پانے کے لیے. حتی الامکان بندہ کوشش کرے. یہ نہیں کہ کسی نے کہا بس مان لیا، بلکہ کوشش کرے آدمی وہاں پہنچے، ایک ایک چیز کو جانے، اور پھر اس کے بعد حتی الامکان مقدور بھر کوشش کے بعد پھر وہ سچائی کو جو پاتا ہے تو یہ ہے وہ صدیق. اور یہی چیز حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. ومن خصائص الصديقية أن يكون الإنسان شفيقا على الخلق رحيما بهم، أن يصفح عنهم وإن أساءوا، بمعنى أن يمتلئ قلبه رحمة للناس. ولهذا جاء في الحديث بأن رجلا أساء إلى سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه فلعنه، فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يقول صديقين ولعانين، أنت صديق وتلعن. اللعن ما هو أن تحكم على المرء بأنه بعيد من رحمة الله أو تدعو عليه بأن يبتعد من رحمة الله. صديق ويلعن لأن النبي صلى الله عليه وسلم بعث رحمة للعالمين، يريد أن ينقذ الناس وإن أخطأوا. لما جاء ملك الجبال وقال إن شئت لأطبقت عليهم الأخشبين الجبلين، قال لا، لعل الله يخرج من أصلابهم من يعبد الله. وهذه قمة الرحمة. يريد أن يرحم الله ما في أصلابهم فلا تعذبهم النار. هؤلاء وجبت لهم النار فالله يزيد الكفر في مكة إلا أنني أخشى على من أراد الله في أصلابهم، دعهم. فصديقين ولعانين لا يمكن. صدیق کی ایک خاصیت یہ بھی ہوتی ہے کہ وہ لوگوں کے لیے بڑا مہربان ہوتا ہے، شفیق ہوتا ہے.
اور اس کے منہ سے ہمیشہ خیر کے کلمات نکلتے ہیں. اس لیے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ ایک بار انہوں نے کسی پر غصہ کرتے ہوئے اس کے لیے یہ کہا کہ تمہیں اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے دور کر. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ لفظ جب سن لیے تو آپ نے فرمایا صدیق ہوتے ہوئے تم یہ لفظ کہتے ہو؟ کیونکہ صدیقیت کا جو مرتبہ ہے اس کے لیے یہ مناسب نہیں ہے کہ وہ اس قسم کے الفاظ کہے کہ اللہ تعالیٰ اس شخص کو اپنی رحمت سے دور کرے. یہ تو بڑا فیصلہ ہے. تو اس لیے یعنی مناسب یہی ہے کہ آپ یہ کام نہ کریں. تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم نے تھوڑی سی رہنمائی کر دی اور بتانا یہ چاہا کہ وہ شخص جو مہربان ہوتا ہے، شفیق ہوتا ہے، اس کے منہ سے حتیٰ کہ اس کے نکلے ہوئے کلمات جو ہیں اس میں بھی بڑی مہربانی ہوتی ہے. اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کی سیرت میں یہ بات ملتی کہ آپ رحمت اللہ عالمین ہیں. اللہ کے رسول پورے سب کے لیے رحمت بنا کے بھیجے گئے تھے. اور اس کی ایک بہترین مثال یہ ہے کہ آپ کو جب طائف میں لوگوں نے مارا تو ملک الجبال آیا، یعنی فرشتہ وہ آیا جو کہ پہاڑوں کا تھا، اور اس نے آ کے اللہ کے رسول سے عرض کی اللہ کے رسول اگر آپ مجھے حکم دیں تو میں ان دو پہاڑوں کے درمیان ان طائف والوں کو پیس کے رکھ دوں. تو آپ نے فرمایا نہیں، اگر آج یہ کافر ہیں، بڑے بڑے میرے مخالف بن چکے ہیں، تو مجھے اللہ سے امید ہے کہ ان کی اولاد انشاءاللہ کل اسلام میں داخل ہو کے اسلام کی خدمت کرے گی. تو کہتے ہیں یہ ایک رحمت کی ایک بڑی اعلیٰ ترین مثال ہے کہ دشمن آپ کو زخمی کر چکا ہو، مار رہا ہو، نکال رہا ہو، اور آپ اتنے تنگ ہو، لیکن اس موقع پر بھی آپ ان سے نہیں بلکہ ان کی اولاد سے توقع کر رہے ہیں. تو اس لیے رحمت جو ہے یہ نبوت کا خاصہ ہوتا ہے، اور وہی جو نبی کے قریب ہوتا ہے اس کے اندر بھی یہ صفت ہونی چاہیے. تو جو رسول کو ماننے والا ہے اور اس کے قریب ہے اس کے اندر یہ جو صفت آ جائے تو وہ بھی صدیق ہوتا ہے. کوئی اور سوال تو نہیں ہے؟ ثلاثة لا نفتح لهم الباب على مصراعين. تین سوال ہو گیا. الوقت انتهى خلاص. حكمت الدكتورة بأن الوقت انتهى، ما نستطيع لها مخالفة لأن هي أميرة الجلسة وهي أميرة القوم، فنحن نلتزم. قال النبي صلى الله عليه وسلم أطاع أميري فقد أطاعني. نحن عندما نطيعها كأننا نطيع النبي عليه الصلاة والسلام، لأن الأمور لا تصلح كما كيف يقول الشاعر العربي لا يصلح الناس فوضى لا ثرات له ولا ثرات إذا جهالهم سادوا. الناس بدون قادة حكماء علماء، وأنا أحمد الله أنه الله قيد لكم قيادة قد عرفتها عن كثب وخبرتها ورأيتها الحمد لله، وهم أيضا يتناسلون من ذرية علم وفضل، وهنيئا لهم بكم. ترجم أنت الآن هذا من الصديقية، إن كنت صديقا فترجم، أنت تنقل فقط، قل هذا الكلام أنا أسمح له تكلم. فرما رہے ہیں کہ ٹائم چونکہ نہیں ہے، انہوں نے کہہ دیا ہے کہ ٹائم نہیں ہے تو میں اس کو مانتا ہوں، کیونکہ وہ اس وقت مجلس کی یعنی بڑی تو بڑے کا کہنا ماننا سب کے لیے فرض ہوتا ہے. اس لیے زیادہ وقت لیے بغیر میں تھوڑی سی بات یہ عرض کر دوں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو یعنی جو ڈاکٹر فرد وزوجها أنا ما درست إلى الآن ما، ولكن أنت تشارك في الخير، تنظم وتكتب یہ انہوں نے دے رکھی ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے ایک بہت بڑی یعنی رحمت ہے، اس کی طرف سے ایک بڑا انعام ہے جو کہ آپ کو ایک استاد کی شکل میں مل چکا ہے. یا یعنی ان سے اللہ آپ کو بھی اللہ کی طرف سے ایک بڑی عنایت نصیب ہوئی ہے کہ اس جیسے استاد مل گئے، اور ان کو بھی بڑی عنایت نصیب ہوئی کہ آپ جیسے شاگرد ان کو. سبحانك اللهم وبحمدك. عربی سمجھیے کہ نہیں؟ نعم أنا رأيت استجابة وأرى الوجوه والعيون، طبعا أرى العيون أنا كثيرا منهم كانوا يفهمون، أليس كذلك؟ كان كثيرا منهم يفهمون والحمد لله. هذه میں چہرے تو نہیں تھوڑا سا پہچان رہا تھا جو کچھ میں کہہ رہا ہوں وہ ماشاء اللہ آپ لوگ اس کو. نعم الحمد لله.
هذا مما في الواقع يثلج صدري جدا، وهذا أعتقد من بركات هذه المجالس التي تجلسونها مع الدكتورة فرحة. آپ کو مل کے اور میرا دل بہت ٹھنڈا ہو گیا ہے یہاں آ کے اور آپ کی اس حالت کو تفضل. إن شاء الله. أي نعم إن شاء الله عقب يعني إقامتنا في هذا المؤتمر كما قلت لك نخصص يومين ربما لإسلام أباد أو كذا، ونأتي أيضا هنا يوم يومين أيضا نجلس إن شاء الله جلسة تكون مركزة أكثر، وبحيث نفتح فيها باب الأسئلة يكون أنت أيضا يعني ترجمت لهم هذه المحاضرة، لأنهم أنا أريد إذا كانت لديهم أي أسئلة في الواقع الأسئلة محيطها أفضل، لأنه أنا أريد ولا يتحرجوا، قولي لهم لا يتحرجوا من أي سؤال، لأننا نحن نريد إزالة الشبهات ونتعاون على إزالتها، والمرء كثير بأخيه، وليس عيبا على المرء. كان يأتي أحدهم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فيبوح له بكل ما يعتور في صدره، ونحن نريد تترجم لهم كلمة وكلماتك ماذا يوجد من أسئلة حول مسألة الاتباع والاقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم وأهميته وضرورته، ونجعل لها جلسة إن شاء الله أيضا مفتوحة وما إلى ذلك. أسأل الله عز وجل. إن شاء الله میں آؤں گا، پوری ترتیب کے ساتھ ہم بیٹھیں گے اور آپ کے ذہن میں کسی قسم کا سوال ہو جو میں نے آج لیکچر دیا ہے اس کے بارے میں بھی آپ کر سکتی ہیں، اور آئندہ بھی انشاءاللہ موقع دیا جائے گا. اس لیے کہ ہم آئے اس لیے ہیں، ہمیں اللہ تعالیٰ نے جو علم دے رکھا ہے وہ اس لیے کہ آپ کے ذہن میں کوئی معمولی سے سوال اس کو مت چھپا، اس لیے کہ اس کی وضاحت ہونی چاہیے. اگر علماء اس کی وضاحت نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ تو اس لیے آپ کا یہ فرض بنتا ہے اور ہمارا بھی یہ فرض ہے. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم. میں نے ان سے اس وقت پڑھا تھا جب پہلے میری گود میں ہوتی تھی، تقریباً 17-18 سال پہلے. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے کہ آپ نے خاموشی اور یکسوئی کے ساتھ سنا، کیونکہ کسی آنے والے کو احترام دینا جو ہے یہ ایک علم کی مجلس کا اخلاق ہے. آج وقت بہت کم تھا، میں خود حریص تھی کہ زیادہ سے زیادہ بات جو وہ کہیں، کیونکہ ماشاءاللہ بہت زیادہ پڑھتے رہتے ہیں. وہ جو کہتے کہ ایک عالم کے پاس تھوڑی دیر کے لیے بیٹھنا جو ہے وہ کئی سال کے علم سے یا خود سیکھنے سے بہتر ہوتا ہے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.